ماني من امبارح. كيف؟ يعني أنا عندي بكرة أحلى، اليوم حلو، بكرة أحلى. لا بقول توبة على شيء ولا بندم على شيء. يمكن شغلة واحدة بندم عليها بس، إني ما كملت دراستي بس مشان أمي ترضى علي.